ما هي أعراض الحصبة؟ هذا هو موضوعنا القصير لهذا اليوم. تظهر أعراض الحصبة عموما في غضون 14 يوم من التعرض للفيروس، وتشمل سعال وحمى وعيون حمراء وحساسية للضوء وآلام عضلات وسيلان الأنف والتهاب الحلق وبقع بيضاء داخل الفم. انتشار الطفح الجلدي هو علامة كلاسيكية على الحصبة. يمكن أن يستمر هذا الطفح الجلدي لمدة تصل إلى 7 أيام، ويظهر عادة في غضون 3 إلى 5 أيام الأولى من التعرض للفيروس. الطفح الجلدي الذي يظهر باللون الأحمر والحكة يتطور عادة على الرأس وينتشر ببطء إلى أجزاء أخرى من الجسم. هذا هو الفيديو تبعنا بالنسبة لليوم. أتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو. أتمنى عمل لايك وتعليق واشتراك في القناة مع تفعيل الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.